مساء الخير عليكم. اليوم راح نجيب لكم واحد الوصفة يعني في متناول الجميع. وصفة تقضي على السعال والكحة، يعني تحمينا من الجراثيم، وتقضي على الأسباب اللي تسبب لنا هذه الكحة. إذا شفتي نفسك تكحي سعال يعني قوي، أو يعني بالبلغم أو جاف، عليك تطبقي هذه الوصفة لأنها راح تنفعك بزاف. الوصفة هذه من ماه مكونة من الزعتر. الزعتر كما نعرفوا كل باللي هو يعني عشبة عندها فوائد كبيرة، يعني الناس كامل من زمان وهم يستعملوا هذه العشبة، لأنه الزعتر يقضي على السعال اللي يصيب الإنسان يعني من القديم، ويعالج الالتهابات. كما نعرفوا كامل هذه معروفة عند الناس الكل. لكن في الوقت تاعنا هنا كاين ناس تشتري أدوية وما تنفعهاش. جربوا هذه الوصفة بإذن الله راح تنفعكم. كما قلنا، حتى الزعتر عنده فائدة كبيرة، يلعب دور كبير في تقوية المناعة، ويلعب دور كبير في علاج البلغم اللي يكون نتيجة الكحة، وحتى حالة الحمى وارتفاع درجة الحرارة يعالجها. وسي تاني عنده حاجة اللي الناس كامل غافلة عليها. كانوا ناس بكري يشربوا الزعتر كأنه شاي أو تاي، وتبين انه الزعتر يحسن المزاج تاع الانسان. هنا الوصفة تاع الزعتر راح نرافقوها بواحد المكون تاني، يعني هذه الوصفة مكونين ومكونين فعالين جدا. المكون التاني هو القرنفل، نصف ملعقة صغيرة قرنفل. يعني ما نكتروش من القرنفل، لأنه كاين أصحاب الضغط اللي يكون عندهم ضغط مرتفع راح يسبب لهم ارتفاع الضغط. لكن الفائدة تاعو انك تستعمليه بطريقة يعني بطريقة صحية وبطريقة ما فيهاش زيادة. مثلا هنا نصف ملعقة صغيرة قهوة راح تساعدك في ملعقتين من الزعتر، ملعقتين كبيرتين أو حفنتين هكذا تهزيهم. كما قلنا القرنفل عنده فائدة مثل الزعتر، ويقضي على الالتهابات ويقوي جهاز المناعة. ولا المفاجأة أنه يزيد من كمية خلايا الدم البيضاء. احنا كامل نعرفوا أنه خلايا الدم البيضاء هي اللي تساعد أنك تقضي على المرض، تقضي على الفيروسات اللي تسببها أي إنفلونزا راح تجينا. وكذلك يقضي على الالتهابات. عم بالنا باللي القرنفل يقضي على الالتهابات. كانوا ناس بكري يستعملوه كما يعني في الالتهابات، في الكحة، في هذه كامل. ويحتوي على فيتامين سي. يعني الغريب ان ديما نقولوا احنا السي مرتبط بالليمون، مرتبط لكن هذا القرنفل سي يحتوي على فيتامين سي. كيفاش راح نعملوا الوصفة تاعنا اليوم؟ رايحين ناخدو ملعقتين كبيرة من الزعتر ونص ملعقة صغيرة من القرنفل. نخليو هنا الماء، حطينا هنا 2 كيسان تاع ماء رايحين يغليو. كي نشوفهم يغليو نحطو عليهم هذه العشبة. هذه العشبة هنا رايح نقيها ومن بعديك نشللها ومن بعد نحطها هنا. رانا حكمنا الزعتر تاعنا، حطيناه في المصفاة وشللناه مليح من اي شوائب. نستنى هنا الماء يغلي ونحط الزعتر ونحط في الاخير الملعقة الصغيرة، نصف ملعقة صغيرة عفوا تاع القرنفل. صدقوني الوصفة هذه رائعة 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 جدا. الاستعمالات تاعها كيف راح تكون؟ بعد ما يغلي الماء ونحط عليه الزعتر ونحط عليه القرنفل، نطفي عليه ونخليه حتى يدفى الخليط. هذه الوصفة تستعمل في الليل، يعني الإنسان يشربها في الليل. هنا راني حطيت 2 كيسان. قادر واحد تكون الكحة شديدة عليه قادر يشرب واحد الصباح وواحد في الليل،
وكي تكون يعني عاديه، يعني ماهيش بداته جديده، يشرب فقط في الليل وينام، ما يزيدش ياكل عليها ولا يشرب حتى شيء، ينام بهدوء وراح يشوف الفرق بعد اول او تاني استعمال. ان شاء الله طبقوا الوصفه، راح نشوفوا كيفاه راح نعملوها. هنا كما قلنا الماء راهو بدا يغلي. واش راح نحط ملعقتين الكبار تاع الزعتر، بعد ما كنا كما قلنا غسلناهم مليح من الاتربه. ونحط الملعقه هذه تاع نص ملعقه تاع القرنفل. جوست ما يغلي غلوه واحد دقيقه ولا زوز نطفي عليه ونخليه. هنا كيما قلنا كي يبدا يغلي نحسب له دقيقه ولا دقيقتين ما يفوتوش، راح نطفي عليه لانه القرنفل هنا مرحي وما نحتاجوش يعني يبقى في الطياب بزاف. هنا وندير نغطيه ونخليه حتى يدفى باش نصبو نصفيه ونشربو. كما قلنا الشرب تاعو يكون في الليل فقط. اذا كانت الكحه يعني زايده نشرب واحد في الصباح وواحد في الليل. اذا كانت يعني الكحه بداتني خفيفه نشرب كاس في الليل. هادم كما قلنا زوز مغارف كبار من الزعتر، نزيدوا لهم نص ملعقه صغيره من القرنفل، يتغلاو وشويه ومن بعد نطفي عليه ونشربو. يعملوا لنا زوز كيسان كاس صباح وكاس في الليل. اذا عندك مش قرنفل مش مرحي تحطي 3 كعبات في الكاس، يعني ما تكتريش على اكتر من هكذا لانه كما قلنا يعمل راح يعمل اضرار للناس اللي عندها ضغط عالي. اذا عندك الضغط عالي وخفتي منه نقصي على الكميه، يعني نص مغرف انتي ديري على راس المغرف صغير برك فقط. دركا من بعد نشوفو كي يدفى ونقدموه في الكاس. هنا بحبيت برك نقدم لكم قبل ما يدفى مازالو سخون نصفيه. هاو هنا المشروب تاعنا اللي رايحه يكون عنده فائده كبيره. قلت لكم تشربوه في الليل وباذن الله راح تلقاو عليه شفاء كبير. اللي يحب يحلي بالعسل يحلي. يعني يفضل انه ما نستعملش التحليه، لكن اذا كان واحد ما يقدرش يشرب الخليط بالشكل هذا يقدر يحليه بالسكر عادي ويشرب ان شاء الله. بصح كي تشربيه ما لازمش تشربيه من وراه شيء، يعني تشربيه هو اخر شيء تاكليه في الليل، يعني تشربيه وترقدي. الاحسن انكم تكونوا موجدينه في الفراش، يعني قبل ما تجي راح ترقدي تشربيه وترقدي، ما تزيديش تتحركي. وباذن الله راح تلقاو مفعول كبير. عم بالنا باللي الزعتر والقرنفل مع بعضهم يقضيوا على الجراثيم، يقضي مع الفيروسات، يقضيوا على الالتهابات. بربي ان شاء الله راح تلقاو وصفه داوموا عليها ان شاء الله، وباذن الله راح تشفاو. الى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله بحول الله.